لو الهاند فري بتاعتك صوتها بيقطع اوعى ترميها، تعالى اقول لك ازاي تصلحها وتنساها، بس زي ما بروق عليك تروق عليا بلايك فول اكسبلور وتعليق حلو زيك. اول حاجه لازم نعرف المشكله فين، ومشكله السماعه ديت ان فيها سماعه شغاله والتانيه بايظه. حلها ايه بقى؟ حلها ان انت ترميها. لا بهزر معاك عزيزي المشاهد، اكيد مش هضيع وقتك على الفاضي يعني. هتقطع السلك من الناحيه دي، بعد كده نقشر السوكت بالطريقه دي ونولع في السلك ونقشره، بعد كده هنلحمهم بمكوه اللحام بالترتيب الموجود في الصوره. ولو ما عندكش مكوه لحام استنى اخر الفيديو هقول لك على حلول بديله. بعد كده هتجيب حاجه اسمها شرينك حراري. هتقول لي ايه الشرينك حراري ده؟ هقول لك هتروح لاي محل اللي بيع الادوات الالكترونيه، هتقول له هات متر شرينك حراري، هيقول لك ايه الشرينك حراري ده؟ وده شكل السماعه بعد ما صلحناها. بعد كده هنجرب السماعه علشان المصداقيه وعلشان ما تقولش عليا نصاب في التعليقات.